أبز حز الساعات بتعمي أجنقنا السنباري إننا ملس زبيل زلو السبيح زي مسأزله نسد ما بزعبا بيت هيلايو سلام نشويتي تبتقاتل تزخونكم كميل لكم سلام لكم أنا سلامي إجزابير مسكن نسخاتكم لا أبزلكم وسلامكم بزح ترفي باللين دعالكو لما عن تقعني كم تلمود بحدش فيديونا بحدش رأسي متيكم علىكو نزا فيديو كجمر خلكم لايك بمقار جمريكم حدش تزخونكم دما سابسكرايب انداقوركم بيتسابكنو كلكم فتو مالتيو سابسكرايب جيرهم بيتسابخونكم دما لايك مقار تحمقيكم سلاء التبارتات عني بالدعمي زمسكن إجزابير أملاخ يخبر اللي حجوين مبرت تاعكم أي فلاني كبلي دلي مالتيو مبقار لما عن تزمز أخلو بزعبا بيت هايلايو أبز حستعات أبز سومن زي بتعمي أنا قاقارنا عدنقاتي كوين زلو بزعبا بيت هايلاي مولاديو مالتيو تنسا كيف لتنا مولادا سمعنا لنا مجمريا قوان نايت انسا ايا فوتو بوستيرانير او يتاني سايلنا بتعمي كلنا دسي لنا نيرو مالتيو كيس انحد ما والديلا بوست كيرا سبد ما بتعمي تدانا جيزو مالتيو ازيسي كميل يزخون تنسي كندي وارحد يزت الناس او حمشت وارحدو يولديو إلو بزح حساب مالسي نختم اللسلو بزح حساب اندا طيقا مالتيو يزلو انا بتعمي يزقر مكا مالتيو بيت هايلاي كاوت مرعى تمرعي لا بوست قافت قبر بيانس حمش تورح يزقبر بزح هاي قبران حج دما او حمش تورح دما وليدة الى بوست قتل كلا بتعمي يزدنقز اكا زدنقز المقنية دمو نسا زتمرعيتلو بالتخليل السلازقوانا مالتيو زيد ما كل سب زدنقصو نتي إياك إدما ملسك ركفولو زدلي مالتيو نزيو مالت زي أبزي ما نمسب زملكوتو أيكونا جينكا عني أو هيوتا نعايو جينكا عني بهايمانت قداس لزقوانا جدنيو مالت حادث سب هايمانت ندابالاشو ويكعا هايمانت نداز أيغا زي خونا من قدك خير كله سوق تفل أي تخلنيها مالتيو ولا أو هيوت كمان نمزقد سنت زي خونا بهايمانت حما أنا جر ندا سرحناها لكن سوق الكاك تخيد أي تخلنيها مالتيو إنا نزيوني بيت دما كميلو نسخسيت نستندها الخسي كميل كي بيت خرسان أتخي تخليل كتف إلكي نفس صار ندها لقادو تخليل تجبريخا يزبزل سب مالتيو هو بحكي تخليل زقبو نصحنا نزحق أبا كسكابتا زمرع ساعات نصحنا حق أبو مسودي خون قال مسودي ودي دما مسقال كي تنخخو كورم عقي ومكس انحخلو ز فكاد زي ناي كبري ملك سلالخونا نعاعاتهم يزفكاد مس حد ودي ركب دحر فصيم كادما بقروان ويكعا تنسيخا بقرواني خاخت مرعى تخلنبر تخليل كتف اي قبأكانيو مالتيو حجنا عمنت بيتي ينعمنت دينجل تخوينا ويكعا سبعيا زي دينجل تخوينو واي الساندو دينجل اني ان بك انا منامن لهم مالت نسابينا ديا تخليل كتقبر يلو مالت حفرت سي بناتك شفنو ويدلي زيجين بفص ما يكالي اي فك ادنون نسا اندحر تخوينا خبره عقبات تصنيحه نسا تدفق اي بقى انسي اندحر نو انت كيتل تريلا لا سو الى بقروان كتمرع تخليا على لازيا جن حاده دينجل كوينو حاده دينجل ليخونه جين بني حاده كشفن اي خيلنيو مالتيو ويكعت وديكم تخوينو تاقوال بناتك تشفن اي تخليا نمنتاي نناي بعلم يوم زفقدو مالتيو يتانا برأسنا ندفع تخليل السي نساسي ناي كبر يعني يتا دينجلنا حقيوكا صنح خايا ناتا كبري انا سو اي فقدنيو እና نبيت هايلاي دما بتعامي زدنقزካ ነገር ቆልዓ ሓደ ክትወልድ ከለኻ እኮ ቢያንስ ኣብ 7 ወርሒ ኣብ 8 ወርሒ ይውለድ ግን ኣብ 5 ወርሒ ግን ክውለድ ንመጀመርያ ግዜ ሕጂ የዘር ዘለኹ ማለት እዩ እምበር ሰሚዕ ኣይፈልጥን ርእየውን ኣይፈልጥን ማለት እዩ
ብጣዕሚ ዘደንግጽ ዘሎ ንሰብ ድማ እዚ እዩ ከመይሉ ኣብ 5 ወርሒ ክኾን ይኽእል ማለት ብዙሕ ሰብ ኣብ ዘይ ሓጢያቱና ኣብ ዘይ ይደሊ ነገራት ዝኣቱ ዘሎ በቱ እሳ ዝለቀቀቶ ማለት እዩ እና ብዙሕ ሰብ ድማ ካብ ቤቲ መልሲ ይጽበሎ ማለት እዩ ግድን ማለት ኣብዚ ሕዚ ግን ብጣዕሚ ምሽ ናኸፍ ይኸይድሎ ዙ ተኽሊል ምግባርሲ ብጣዕሚ ቀሊል ገይሮም ይወስድዎ ኣለዉ ተኽሊል ስለልገበርካ ርእስኻ እኮ ምንም እንትን የውሊ ማለት እሱ ብጣዕሚ ደስ ዝብል እግዚአብሔር ልመረጾ እግዚአብሔር ዝሓረዮ ይኹም ዝገብር እሱ ከምቲ ዝበልኩሞ መጀመርያ ድንግልና ዓቂብካ ተጸኒሕካ ዝውሃበካ ክብሪ እዩ ግን ከዓት ዋና ንሱ ይኾነይ ተነሲኻ ቆሪብካ ምምርዓውን ሓደ ዓብይ በረከት ናይ እግዚአብሔር እዩ እዚ ሲ ማእኸል ነይሩ ማለት እዩ ግን ኣንሕና ኣብ ናይ ሰብ ህይወት ኣቲና ክንፈርድ ከቢድና ኣና ማለት ትፈራዲ ትክክለኛ እግዚአብሔር ኣምላኽና ክንፈርድ ብጣዕሚ ዝኸብደና ማለት እዩ ግን በዚ ንሪኦ ዘለና ኩነታት መልሲ ስለዝደለና ኢና እምበር ካልእ ይኾነ ማለት ወይ ከዓ ናይ ሰው ህይወት ክንፈርድ ኣይንኽእል እንኳን ኣብ ናይ ሰው ኣብ ናይ ባዕልና ኳሲ ፈረድቲ ኣይኮናን ማለት እዩ እና ቤት ሃይላይ ድማ ነዚ ኩሉ ሰብ ዝደልዮ ዘሎ መልሲ ከም ትወሉ ተስፋ ይገበር ማለት እዩ ከመይሎም ኣቦታት ከሲ እዚና ፈለጡ መቸም እሽኹ ኢሎም ክፈቅዳ ይኽእሉን እዩ ንምንታይ ተይልኩም ዝኾነ ክትመርሕ ከለኻ ያው بقروان يكون بمن يكون عم بتكرسان كتمرع خلقة نسها وسيدك نسها تقبلك إخات مرعنا سئل كمرع يلن نا كل زجبر كيو حتى أتكادي كل نجار تنسيخا نبضات نجارك إخا تمرعه إننا كي نجارت سئل كخم ذيلك كتأت خانيس كم يجرخ نفس خاص كم يجبرك كمرتيو نجزاهير مالش نسبن تحلي فرحنا እግዚአብሔር ልብን ኮላሊትን ዝምርምር እግዚአብሔር አምላኺና ከመይን ፈርሕልና ኮለና ሕልና ልዕሊ ኩሉ ዳኛ እግዚአብሔር ልሰርሕ ኣብ ሕልናና ኣቲ ልሰርሕ ማለት እዩ ከመይና ሕልናና ረጊጽና ከምዚ ዓይነት ስራሕ ክንፍጽም ንኽእል ከምዚ ዓይነት ስራሕ ሰይ ከመይ ጌርካ ክትፍጽም ትኽእል እና ከቢዱ ንምፍራዳ ንሕናውን ይኸብድ እዩ ቤተሰ ማለት እዩ ንሳወይ ከዓነ ይዙ ናይ መርዓሸር ለወለተ ዶንጊያ ክትከውን ትኽእል ወይ እንደዒ በእውነት ከቢድና እዚ ኩሉ ሰብ ድማ መልሲ ይደልየሎ መልሲ ከም ትምልስ ቤት ላይ ተስፋ ይገበር ማለት እዩ እና ለማዓንቲ ቪድዮ ሕዘልኩም ተጽኽነ ዚያት መስል ነራ ንባዕለይ ብጣዕሚ ስለለት ሓሳስበኒ እምበር ካልእ ይኮነይ መልሲ ስለንደልየሉ መልሲ ንክትምልሰልና ኩሉ ሰብ ድማ ንኽዓርፍ ካብ ሓጢያት ማለት ሰብ ተዛሪቡውን ኣብ ሓጢያት ካትልልኽእል እና ካብ ሓጢያት ተበንኣቲ መልሲ ክትምልሰልና ተስፋ ይገበር ማለት እዩ ኣብ ቀጻሊ ቪድዮና ክሳብ ንራኸብ ድማ ሰሰነይ ንዓኹም ባይ ባይ